اهلا وسهلا ومرحبا بكم في قناه باب كندا. شكرا للجميع اللي كيتبع القناه من اي بلد بدون استثناء. ما تنسوش دائما كنأكد عليها، وضروري خصكم تفعلوا داك الجرس ديال لاكلوش ديال الجديد، لان بحال اليوم يلا خرجت واحد الحاجه جديده. كنظن الناس ما عارفينهاش. انا غادي نقولها لكم اليوم، واضطريت ان غادي لحتى في التويت لحتى في الفيس، ودرت حلقه اليوم باش نشجعكم وتمشيو تسجلوا غدا ولا اليوم الناس اللي كيسمعوا هذه الحلقات في اقرب فرصه. شنو هو هذه المعلومه؟ كيف قلت لكم كاينين امور كثيره جايه في ميدان الهجره والجديد. على كيف تكلمنا على كيبيك اونتات، تكلمنا على كيفاش نقولوا هاد لي مليون و200 اللي بغاو، داكشي كله تكلمنا عليه. شنو الجديد؟ في كنت قلت لكم واحد اللجنه غادي تجي للمغرب، والمغرب نورمالمون السفاره ديال المغرب لامباساد كنديان في المغرب، وغادي كتمثل غيديروها تما اون لين وغيديروا غوتريتمون اون بيرسون. وي هادشي راه ما معروفش بزاف، كونوا على يقين. هذه ما عرفش كيخليو المعلومات باش الناس ما يكثروش عليهم، جو سي با، ولكن راكم نعطيكم المعلومه من مصادر موثوقه وبالدليل باش نساعدكم في هذا الميدان، ما تجيكمش غريبه. وي وكنظن تنجحوا في المشوار ديالكم. هذه اللجنه كنت قلتها لكم في شهر اكتوبر نوفمبر. الناس اللي مشتركين معايا وكيعرفوني وكيشوفوا متابعيني في فيسبوك متابعيني في يوتيوب عارفين هذا الشيء. غادي تكون هذه اللجنه، الكلام اللي كنقول لكم راه مؤكد. وشوفوا في الصوره غتبان لكم الكونفيرماسيون نهار لو 13 جانفي. 13 جانفي ها هي قدامي، كتبان لكم سيونس اون لين كتحكم لافريك كلها، افريقيا كلها، وحتى يعني الدول المغرب العربي، الدول العربيه، مصر، وحتى الدول اللي كتسمعوني من دبي، من اي بلد ولا من اوروبا ممكن تشاركوا، ماشي مشكله، اشتركوا ما كيهمش. الروكريتمون هما باغيين كلشي، ولكن هما كيقولوا راه لافريك، ولكن سا شونج غيان في الروكريتمون. كنصحكم غادي تمشي لا ديريكسيون، سمعوا مزيان، راه كتشوفوها تبان لكم في الصوره في الشاشه. لا ديريكسيون دي سيرفيس ديميغراسيون دو كيبيك à Rabat a le plaisir de vous convier à un webinaire, oui, le 13 janvier à 18h. سمعوا مزيان، le 13 janvier مع 6 العشيه اور دو رابا، يعني بتوقيت المغرب. كنظن راه نفس التوقيت اللي في عند الدول المغاربيه، كاين شي فرق ديال ساعه. De toute façon, cette séance d'information portera sur le Québec, sa société, son marché de travail, les démarches d'immigration كيفاش تهاجروا، والعمل particulièrement سمعوا بالاخص كنترجم من الدول العربيه العمال المؤقتون، وكيف ولا بوسيبيليتي دو روكيتمون واستقطابهم وتشغيلهم. بالفرنسيه راه كتشوفوا فيها en français pour les travailleurs temporaires, ainsi que les possibilités de recrutement. Vous pourrez également poser vos questions sur les programmes d'immigration, la vie au Québec, son économie. يمكن طرح الأسئلة على الحياة، الهجرة، العمل، المارشي كله في هذه اللجنة. شوفوا واش كاتبين بلاس ليميتي، انسكريبسيون اوبليغاتوار. جوج الحوايج، لي بلاس ليميتي داكشي كيبقى. انا كنعطيكم معلومه بكل صراحه وبكل تواضع، معلومه قيمه جدا لان هادشي ما عارفينوش الناس. والانسكريبسيون اوبليغاتوار. علاش كندير لكم هذا الفيديو؟ باش يكون، لان عندي كنشوف كاينين الحمد لله وشكرا لجميع المشاركين وشاركوا هذه المعلومه، ديروا خير. انسكريبسيون يعني تسجيل ضروري. غتقول لي كيفاش غادي نسجلوا؟ انا معكم، تشوفوا معايا، ندخلوا لورديناتور وغادي نوريكم كيفاش غادي تسجلوا. كيف كتشوفوا معايا هيا انا في لو سيت ديميغراسيون فرونسيزاسيون دو لانتيغراسيون كيبيك، يعني المصادر موثوقه ما كنتكلموش من فراغ. فيل لونغ افريك، سيون d'information, la date le 13/1 à 18h. Séance d'information sur les démarches d'immigration et les événements à venir. Place disponible 1410 1410 مكان. سوي سور كاين شي وحدين قلال اللي مكونيكتين بحالي، انا كنجيب عندي كيفاش كنجيب المعلومات ديالي. كاين شي وحدين يكونوا عارفين هادشي.
ولكن راه باقيين الاماكن. علاش غنعطيكم هاد الفرصه؟ خصكم تسجلوا تسجلوا هاد الاستماره. كتشوفوا لو نون، برينون، كوريال، البيي، غديروا ماروك، ولا شوفوا نتوما منين، الجزائر، تونس، مصر، دبي، جو سي با، فرضا المغرب. فوزيت ان هوم ou une femme، âge، تكتبوا لاج ديالكم، العمر ديالكم، كونيسونس فرونسي شحال، كونيسونس د لونجلي تكتبوها، نيفو ديرني اوبتيني ديبلوم، وي شوف واش من ديبلوم عندك، شحال قريتي، داكشي تعمرو كما يجب، لان راك غادي تمشي عند اللجنه. وي غيديروها اون لين، و ابخي غادي يديروا دي كونفوكاسيون الناس اللي فيهم هاد كيفاش نقولوا فيهم الشروط. دائما كيف كنقول لكم الكفاءات والشروط، اللغه، علاش كنأكد لكم على اللغه، التجربه، الدبلوم، نفس الاسئله ها هم. لا لقاو فيك داكشي غادي يكومونيكيو معك، يعني يتصلوا بك وغادي يشوفوك اونترفيو. هادي راه لجنه ديال كيبيك، راه كاينه في المغرب، كاينه ديجا في المغرب. انا في خباري في اكتوبر قالوا غادي تمشي، وقلتها لكم انا في الفيسبوك في الانستا. موتيف برينسيبال ديميغري، انت اش باغي تجي دير؟ تقرا، تانفيستي، مهاجر ولا مستثمر ولا لا فامي ولا ترافاي؟ الاكثريه فيكم كنظن متبعين، عندكم عقود عمل، باغيين عقود عمل، دير ترافاي. بور كيل موي افيفو انتوندي بارلي لا بوسيبيتي ديميغري، ريلاكساسيون فامي اولا كيوسك؟ كيفاش سمعتو؟ ديروا سيت، اوتر سيت بحالي، سيت ويب دي مينيستير ديميغراسيون، اوتر سيت بحالي. ديروا يوتيوب، ماشي بالضروره ديروا القناه، ديروها، ديروا يوتيوب ولا شي حاجه بحال هكا، ماشي مهم. افيفو ديجا اسيستي اون ميسيون؟ ردوا البال واحد القضيه هنا، ملي كيقول لك افوكا و كونسيتون ليميغراسيون، الناس راه وريتكم واحد الحلقه، راه في المغرب والدول العربيه غنقول لكم 95 حتى 90% لي كونسيتون ما عندهمش لي بيرمي اجور، وكيترفض لك الملف الا كان هذاك المستشار عنده البيرمي ديالو يعني ماشي اجور، راه كيرفضوا الملف. وراه وريتكم في حلقه لا بروف ني جايه من ليميغراسيون، رفضوا السيده ويصيفطوها للدول العربيه لانها دارت واحد ما عندوش لو بيرمي. لا درتي عندك كونسيتون تاكد ان البيرمي ديالو فاليد وعنده الحق، ولكن محامي. نصيحه مهمه. افو ديجا اسيستين فيونس، نتوما عمركم غادي ديروا نو. افو ديجا ديبوزين دومون سيرتيفيكات سيليكسيون، كنظن اكثر فيكم نو. اللي دايرها يدير وي. دائما هادشي الامور تكون بالصراحه وبالقانون والمعلومات مؤكده، هادي ما ديروش فوز ديكلاراسيون. الصراحه مزيانه، كنتي ديجا داير دومون تدي وي، عندك غوفي تدير وي. Autorisez-vous le ministère de l'immigration, françaisation, l'intégration, l'immigration sur les prochaines séances seront offertes? Tu dis oui. Envoyez ma description. Tu cliques. حتى هادي هي التسجيل. ما عمرتوش هاد الاستمارة ديالهم، انا نخلي لكم الرابط ديالها في صندوق الوصف. الناس اللي مشتركين معايا كيعرفوا هادشي، الناس اللي اول مره كيشوفوا هاد الحلقات مرحبا بكم، مرحبا بكم من اي بلد. دائما لي لياه الروابط في صندوق الوصف، دخل ليهم تلقاهم، كنكتب عليهم بحال هادي غادي تلقاو لو ليان انسكريبسيون ولا التسجيل. اكثر اللي كنكتب بالفرنسيه حيت عندي لي غادي كلشي بالفرنسي، ما عنديش بالعربيه. تليفوني بالعربيه والفرنسي، اما لو غادي راه بالفرنسي ولا لونغلي. التسجيل، وغادي نحط لكم حتى لو ليان باش تدخلوا له ديريكتومون، عمرو وصيفطوه باش تحضروا في مع اللجنه ديال الاستقطاب والتشغيل اليد العامله في افريقيا، اللي غادي تكون في الرباط في المغرب في لافريك لو 13/10/2021. كنتمنى لكم التوفيق واسرعوا، غدا خصكم تعملوا هذا الشيء. وما تنسوش دعموا القناه، شاركوا، لايك، وديروا الجرس، راه مهم مهم مهم. الى اللقاء.